المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خيمة أبها، تذكرني هذه الخيمة بذلك المشهد الذي رأيته قبل سنوات حين شاركت فيها محاضرا، فقد أقبلت على هذه الخيمة فإذا بالسيارات ينزل منها الرجل والمرأة، الكبير والصغير، الطفل يجد ما يريد والشاب يجد ما يريد والفتاة تجد البرنامج الذي يناسبها. ليست خيمة فقط، وإنما هي احتفالية كبرى تكون فيها الكلمة الطيبة والسلوك الحسن، وحتى الترفيه الذي يريده الإنسان في الصيف خاصة سيجده في هذه الخيمة. الخير فيها عظيم، يكفي أن الله سبحانه وتعالى قال في محكم التنزيل: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. كل إنسان يمكن أن يكون داعية إلى الله، إما أن يكون صاحب كلمة طيبة تسمع منه، أو صاحب مؤلف يؤلفه فينشره ويستفيد الناس من علمه، أو يكون شيء آخر، أن يكون صاحب كلمة وصاحب مؤلف وصاحب كل وسائل الدعوة الحديثة المتدفقة، فقط حينما يدعم مثل هذه الخيمة، قليل أو كثير، درهم سبق 100,000 درهم، لا يستقل الإنسان في مثل هذه المشاريع قليله، فلعل الله عز وجل أن يبارك فيه. نسمع عن هذه الخيمة 8 سنوات، وها هي هذه السنة إن شاء الله في نسختها 9 عام 1438 للهجرة. لماذا لا يكون لي دور فيها؟ لا يكفي أن أقول والله خيمة رائعة، خيمة متميزة، ولا يكفي أيضا أن آخذ الأسرة كلها وأستفيد منها، بل ينبغي أن أكون فاعلا فيها من خلال الدعم الذي أستطيع أن أقدمه، والحضور ليس وحدي، بل أن أحضر الناس أيضا الآخرين الذين أستطيع أن أدعوهم ليستجيبوا لي إن شاء الله ويحضروا ولي مثل أجرهم. في خيمة أبها سيجد كل فرد من أفراد الأسرة شيئا يحبه، حتما إن شاء الله سيجد شيئا يحبه. تقوم هذه الخيمة على استراتيجية واضحة وخطط مدروسة واختيارات متفوقة ورائعة جدا لمن يتحدث فيها، وهي ليست فقط محاضرات، وإنما ستجد فيها معارض وملاعب وأماكن ترفيه مختلفة. كل ذلك إن شاء الله ينتظركم في خيمة أبها. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية.